طيب بقى يا عم، خلاص خلينا من الرش وخلينا نشوف بقى مستوى الشغل في الاخر. ده كده بروتين لامع. اتمنى اكون افدتك من خلال فيديو النهاردة. ما تنساش تدعمنا بلايك واشترك في القناة لو اول مرة بتشوفنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خطوات دهن أبواب السنديان باللون المجن اللامع. الباب اللي حضراتكم شايفينه هيكون نموذج عملي للشرح اليوم. هنشوف مع بعض ازاي بنخف الدهان وازاي بنشتغل بيه. تابعونا للنهاية ان شاء الله. فيديو النهاردة يكون فيه استفادة ليكم. ما تنساش تضغط على زر الاعجاب اللي اسفل الفيديو وتابع للنهاية للاستفادة. اول خطوات العمل بجيب شريط لاصق وبغلف بيه مفصلات الباب. تاني خطوة معانا هنا بستخدم صنفرة رقمها 80 وبصنفر حفر اللوتر اللي موجود في الباب فقط. تاني خطوة معانا هنا بستخدم دباب صنفرة. الصنفرة المستخدمة فيه صنفرة رقمها 120 وبصنفر الباب في اتجاه الألياف بنفس الطريقة. تاني خطوة معانا هنا بستخدم صباغة زيتية مطفية بدون لمعة، وبضيف عليها التنر البارد او البنزين او الوايت سبريت او النفط الرومي. دي كلها اسماء مختلفة في بعض الدول. طريقة التخفيف هتكون بنسب معينة، وهي لو هستخدم 1 كيلو صباغة زيتية بضيف ليها نص كيلو بس من التنر البارد. قبل مراحل الصبغة بستخدم مكنسة وببدأ امسح الغبرة اللي موجودة على الباب علشان اهيئ الباب لمراحل الصبغة. في الخطوة دي أنا بستخدم قطعة شاش وببدأ أصبغ الباب بجميع تفاصيله بنفس الطريقة. عندك كمية أبواب يفضل إنك تستخدم باب بباب. تبدأ تصبغ الباب بنفس الطريقة وتبدأ تشيك عليه تساوي الصبغة. يعني كده احنا صبغنا الباب بالكامل، وبعدين بنبدأ نجيب قطعة الشاش ونبدأ نساوي اللون علشان اللون يكون مخاوي معانا أو مساوي معانا بنفس الطريقة زي ما حضرتك شايف كده. طيب هل هنا ممكن نستبدل التنر البارد بتنر حار؟ لا طبعا. مادام بتستخدم صباغة زيتية استخدم ليها مخفف البطيء. في الخطوة دي انا هستخدم سيلر اخشاب وهستخدم معاه المصلب، وهستخدم معاهم مخفف الدهانات اللي هو مخفف اكريليك التنر السريع او التنر الحار. بنسبة دي التخفيف هتكون بنسبة من 1:1. وليكن لو هستخدم كيلو سيلر هضيف عليه كيلو من التنر. طبعا هنا بخلطهم كويس مع بعض وبستخدم معاهم المصلب. اضافة المصلب هتكون بنسبة 2% او 3% لكل 1 كيلو مخفوف. هنا بعد جفاف الصباغة بستخدم هنا مسدس الدهانات وببدأ ارش طبقتين او 3 طبقات. احنا هنا بنستخدم المسدس. هل ممكن نستبدل المسدس ونستخدم فرشة او رولة؟ لا. اي دهانات نارية او اي دهانات سريعة بنستخدم ليها مسدس الدهانات. طبعا انا كده برش طبقتين وببدأ اقفل الطبقة التالتة زي ما حضرتك شايف. خطوات استخدام المسدس او عايز تحترف استخدام المسدس، الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة فوق، اضغط عليه ان شاء الله تستفاد منه. زي ما حضراتكم شايفين كده الباب جف معايا تقريبا بعد ساعة. وهنا بستخدم معجون حوائط او معجون بلدي او معجون لاندويه، وبضيف عليه الملونات، ملونات مائية او ممكن اضيف عليه اكاسيد زي اصفر واحمر وبني. لو عايز تعرف ازاي بنعمل المعجونة هسيب لك الفيديو ده في البطاقة فوق، اتفرج عليه ان شاء الله تستفاد منه وتشوف احنا عملنا المعجونة دي ازاي. طبعا هنا انا بطل الباب كامل بالمعجون او بسحب الباب كامل سكينة معجون زي ما حضرتك شايف كده. تمام. طيب بعد تقريبا ساعة بترك المعجون يجف، وبعد ساعة بستخدم صنفرة رقمها 100 مستعملة وبصنفر بيها حفر اللوتر، او ممكن تستخدم هنا صنفرة رقمها 180 وتصنفر بيها اللوتر عادي، وتصنفر بيها حفر اللوتر مفيش مشكلة. تمام كده. طيب بالنسبة للعالي من الباب انا هنا بستخدم صنفرة رقمها 180. هنا ممكن تستخدم دباب صنفرة او ممكن تستبدله وتصنفر بصنفرة يدوية. وطبعا الصنفرة هتكون في اتجاه الالياف بنفس الطريقة. طبعا انت بتبدأ تضغط على السيلر مع المعجون لغاية ما يبقى معاك بالشكل اللي حضرتك شايفه ده. طيب احنا هنا ممكن نستبدل السيلر ببوليستر. لو متوفر في المكان اللي انت فيه بوليستر هتستبدله.
طيب في الخطوة دي احنا بعد الانتهاء من الصنفرة بستخدم نفس الصباغة الزيتية المستخدمة سابقا، وببدأ أصبغ الباب علشان أهيئه لمراحل التشطيب. هنا ببدأ أساوي الصبغة بنفس الطريقة. بدهن وجه واحد بس أو طبقة واحدة، يكفيني طبقة واحدة علشان طبعا أغطي المعجون وأغطي السيلر، وأبدأ أهيئ الباب لمراحل التشطيب. زي ما حضراتكم شايفين كده اللون خاوى معانا اهو، وكده هيئناه لمراحل التشطيب. تمام كده. طيب في الخطوة دي هنستخدم نفس سيلر بروتين، طبعا هيكون معاه المصلب بتاعه، وهنبدأ نضيف عليه الملون او اللون. هنا انا هستخدم تلوينة اوكسينوبل لون سنديان غامق رقمه 42، طبعا بيديني درجة المجنو. هنا نسبة الإضافة قد إيه؟ هنا على حسب اختيارك، كل ما تغمق من اللون هيغمق معاك أكتر، كل ما تحط نسب بسيطة هيبدأ اللون محافظ على كيانه. فهي النصيحة هنا لو بتلون باب أو بتصبغ باب، اشتغل بدرجات واحدة واحدة. يعني ازاي؟ هنا وليكن ما تكبش باللون مرة واحدة، خد اللون اللي انت عايزه درجة بدرجة لغاية ما توصل للدرجة اللي انت عايزها. يعني وليكن لو عايز درجة غامقة ما تضيفش ألوان كتير، يعني خد الدرجة بدرجة علشان اللون ما يلطش معاك أو يبقى مش مسوي معاك. تمام كده. طيب هنا طبعا احنا بنستخدم المسدس، وببدأ أرش طبقة أو اتنين وتلاتة علشان أحصل على درجة اللون اللي أنا شايفها مناسبة للشغل. تمام كده. طبعا هنا بعد جفاف السيلر بستخدم صنفرة رقمها 400، وببدأ انعم الباب علشان لو في اي شوائب من السيلر. طبعا احنا صفينا اللون علشان ما يكونش فيه اي شوائب، فطبيعي من الجو وكده بيكون في شوائب بسيطة. بستخدم هنا صنفرة رقمها 400، وببدأ اصنفر الباب علشان اهيئه لمراحل التشطيب. في الخطوة دي انا بمسح الباب كويس، وببدأ اجهز الورنيش بتاعي. هنا هستخدم ورنيش لامع بروتين لامع، وهضيف معاه المصلب بتاعه بالنسبة دي بنفس النسب تخفيف السيلر، نفس النسب في تخفيف البروتين بنسبة من 1:1. تمام كده. طيب في الخطوة دي انت ممكن تستخدم ربع لمعة، او ممكن تستخدم نص لمعة، او ممكن تستخدم لمعة كاملة. انت بتشوف المناسب ليك وبتبدأ تطبقه. طريقة التخفيف هتكون باستخدام مخفف اكريليك التنر الحار. كده التنر بضيفه على الورنيش، ببدأ امزجهم مع بعض، وببدأ اضيف هنا المصلب. طريقة الرش هكون باستخدام مسدس الدهانات. هنا طبعا انا برش 3 طبقات، كل طبقة بتكون عكس التانية بنفس الطريقة. زي ما وضحت لحضراتكم، احنا كنا عاملين فيديو سابق على القناة لاحتراف الدهانات باستخدام مسدس الرش، الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة فوق. طيب هنا في حد ممكن يقول لي احنا مش هنقدر نستخدم مسدس الدهانات ومش هنقدر نشتغل بيه، هل في طريقة سهلة ان احنا ندهن باب باستخدام فرشة او رولة؟ فعلا احنا كنا عملنا فيديو سابق على القناة لدهان باب خشب باستخدام الفرشة والرولة فقط، هسيب لك الفيديو ده في البطاقة فوق. طيب بقى يا عم خلاص، خلينا من الرش وخلينا نشوف بقى مستوى الشغل في الاخر. بسم الله ما شاء الله. ده كده شكل الباب بعد ما انتهينا من مراحل التأسيس ومراحل التشطيب، وشفنا مع بعض خطوات دهانه من البداية للنهاية، وشفنا مع بعض ازاي بنخف الدهان وازاي بنشتغل بيه. الخطوات بسيطة وسهلة، لو في حاجة مش واضحة ليك حط لنا استفسارك وان شاء الله هرد عليك. ده كده بروتين لامع. اتمنى اكون افدتك من خلال فيديو النهاردة. ما تنساش تدعمنا بلايك، واشترك في القناة لو اول مرة بتشوفنا، وبعد ما تشترك اتأكد انك ضاغط على الجرس واضغط على كلمة الكل علشان طبعا يوصل لك مننا كل جديد في عالم الدهانات للأساس الخشبي وطلاء الجدران. ده شكل الباب بعد ما ركبنا الباب مكانه. ده كده الشكل النهائي للباب، نفس خطوات دهان الأبواب، نفس خطوات دهان الحل، نفس الخطوات مفيش فرق. ده كده شكل اللمعة اهو. اتمنى اكون افدتك. ما تنساش تصلي على رسول الله في تعليق، ودعواتكم لينا بالتوفيق. اللهم اجزي خيرا في الدنيا والآخرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش دعم الفيديو بلايك، وحط لنا تعليق مميز في قسم التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.